السلام عليكم ورحمة الله. في ال vlog ديال اليوم ان شاء الله غنديكم معايا في واحد الجولة الانفا بارك و اريا مول. هما كلهم كاينين كلهم هما راه غير جوج كاينين في شارع يعقوب المنصور. جولة زوينة بالنسبة لهذا المركب هذا، راه زوين بزاف، كبير عريض، فيه بلاصة الالعاب، فيه بلاصة ديال دوك الناس اللي كيديروا التزلج، فيه الات رياضية، المهم كلشي مجانا، فيه فين تخليو ولادكم يلعبوا النهار كامل ما تخافوش عليهم، والجو جميل، كاين فين تجلسوا. وهاد اللعيبات هادو كاين معلومات في الارض، يعني ممكن تستافد على عده اصعده، ويمكن الا ما خفت نكذب كيضل فاتح النهار كامل حتى ل 8 الليل، وغيكون في الصيف كيكونوا التوقيت اخر الله اعلم. وملي كيكونوا des activités بحال هكا كبار معروفين شحال مرة كيداروا فيه. المهم انا حاولت نصور لكم غير شوية شوية من الحاجة، غير يستحق الزيارة. الناس كيترينيو شادين انتقارهم، الجلسة فيه زوينة، كيدوز فيه الوقت جميل، فيه الكراسة، فيه دوك relax، فيه داكشي زوين. ومن وراء غنديكم معايا واحد الجولة لاريا مول. اريا مول تا واحد المول جديد كاين تما في ديك المنطقة. صراحة انا بالنسبة لي جاني احسن من كاع les malls الاخرين اللي شفت في كازا، مريح جميل، personnel فيه الخدمة عندهم غزاله، ودرنا فيه واحد الماساج غير عويناتكم. ما بغيتش نكثر عليكم الهضرة، غنخليكم مع الصور، فرجه ممتعة. عتقنا ولا عتق. شوفوا نوال، شوفوا نوال ويلي ويلي، استغفر الله العلي العظيم. اكتشفوا مكان جديد ديال الالعاب. واه واه راه خاوية ما فيها حتى حاجة، ثقيلة. اري نشوف، اجي نشوف. حيدوا الناس ديال ال club، انا راه كنضرب 18 كيلو 22 كيلو. اجي غنجرب باش نشوفوا طه. انا كنلعب 22 18، ثقيلة. ها كتهز لك le poids ديالك. حيدوا نشوف انا الناس ديال الحديد. قالك خاوية، باقا خاوية قالها 22 كيلو، هادي راه كيف والو. بغاو ينقصوا بجوج الكيلوات في هاد الحصة هادي، في هاد الخرجه بغاو ينقصوا الكيلوات. كيبينوا لك كل آلة، كيحطوا لك في الجنب كيفاش تلعبيها. انا دائما par an كنجي 3 fois par an كتجي تريني، كتجي كتلعب هنا باش كطيح الشحمه. اييه صافي هذيك هي الطريقة. برافو عليا 3. اشنو قالت طه؟ Oh là là! Allez, on va recommencer, d'accord? Et 3, et 2, et pour seulement 1, 2, 3, et maintenant on arrive. 2, 3, da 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 da. 1, 2, 3, da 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 da. بانوا ليهم آلات اخرين، ها شوف سيني كيجريو. Doucement, doucement. نجيو هنا. هذا الشارع شنو؟ يعقوب المنصور. جاكوب المنصور. إريا مول. هيا مكتوبة. نضربو الدورة من اللول باش توصلو، من اللول باش توصلو لل parking. وعاوتاني عندنا واحد ال parking اللي او قلت لهم في ال vlog الفايت ديال ميغاراما ان نوال كتموت على ال parking. قالت لي الشكل من كثرة ما كتخاف فيه منهم كيجيو فيها غير هما. المشكلة كتكون داكشي ما باينش. راه قلت لك راه هابطة، ها هو من هنا retrouvez-nous à l'étage مع شناهي الفا 55 59 طه زادهم 4. خلينا اختي غير الفوق كيف العادة. علاش كتقلبي نوال؟ هذيك شوف شنو نوال مركزه. تقلبي لي الله يرضي عليك. ها هي التوارق بيضاء. انا كنموت على التوارق. قلبي لي على شي طوموبيل عافاك تكون، ولكن في البيض احسن. هاد المساج فيه جوج الانواع، هذا اللي جلست فيه نوال واللي جلست فيه انا ب 20 درهم، ودوك اللي الوسط ب 10 دراهم. ولكن ما نكذبش عليكم، هذا ديال 20 درهم يستاهل كل درهم الصراحة. غزال كيدلك لك الرجلين الظهر. حنا كنعاودي داكشي كترخى انا راه ترخيت، غيبان لكم غير من حوايجي ومن زوين زوين بزاف الصراحة، ويستحق التجربة. عرفتي تكون هنايا يا رب الرحيم. كيفاش؟ شو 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 شو. الله اكبر الله اكبر الله اكبر. لا ما تكاش راجاش. شوف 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 هذا شارع يعقوب المنصور. شوف شوف شوف.